الوغ دابا غنخدم واحد التمرين تطبيقي فيه داكشي اللي درنا من الاول حتى لدابا. كما كتلاحظوا هذا مقتطف من امتحان وطني. اول سؤال بطبيعه الحال عطاونا احداثيات النقاط، قال لنا في اول سؤال بين ان ا ب متجهه ا سي كتساوي اي ناقص جي ناقص ك، ثم استنتج ان اكس ناقص يكغيك ناقص زد زائد واحد تساوي صفر هي معادله ديكارتيه للمستوى ا ب سي. وفي السؤال الثاني قال لي احسب مسافه دي ديال اوميغا عن مستوى ا ب سي، عطاوني اوميغا. الوغ اول سؤال قال لي نحسب ا بي متجهي ا سي. اول حاجه خصني نجبد احداثيات المتجهه ا بي واحداثيات المتجهه ا سي. دونك كيفاش نديرو؟ دونك نبداو ب ا بي. شنو عندنا؟ عندنا احداثيه د بي اللي هي واحد واحد واحد، و ا احداثيه ديالها زيرو زيرو واحد. دونك باش نجبد احداثيات المتجهه ا بي شنو كنديرو اكس بي ناقص اكس ا ايغريك بي، ديما اكس ديال هذا ناقص هذا، ايغريك ديال هذه ناقص هذا. دونك باش كتجيني ساهله في الحساب ديما كنعاود ننقل ديك النقاط في الورقه ديال الاجابه. كنبدا بي هي الاولى وتحتها ا باش تجيني ساهله. كندير هذا ناقص هذا، هذا ناقص هذا، وهذا ناقص هذا. بطبيعه الحال خصكم تقلبوهم، خصكم بي الفوق و ا لتحت باش ديروا اكس بي ناقص اكس ا ايغريك بي ناقص ايغريك ا، وهي المهم وتكملوا. دونك كتجي ساهله. الوغ نطبقوا اكس بي ناقص اكس ا هي واحد ناقص صفر هي واحد، واحد ناقص صفر هي واحد، واحد ناقص واحد صفر. حنا ببساطة لقينا إحداثيات المتجهة أ بي. عاوتاني بالنسبة لأ سي نعاودو نكتبو سي اللي عندها جوج واحد جوج، النقطة أ اللي عندها زيرو زيرو واحد، نديرو إحداثيات المتجهة أ سي اللي هي إكس سي ناقص إكس أ، إيكغيك سي ناقص إيكغيك أ، و زد سي ناقص زد أ. دونك جوج ناقص صفر جوج، واحد ناقص صفر واحد، جوج ناقص واحد واحد. بطبيعة الحال هاد المرحلة جد مهمة. إلا لاحظتو مكيقولوش لينا حدد إحداثيات أ بي حدد إحداثيات أ سي. دونك عطاونا نحسبو الجدول المتجه، وهادي هاد الخدمة خصك ضروري ديرها. دونك شنو عندي؟ أ بي متجه أ سي، ها هي أ بي متجه أ سي. إلا قلبتيهم راه غيكون عندك خطأ. دونك أ بي متجه أ سي. قلتلكم في الجدول المتجه شنو كنديرو تساوي زائد ناقص زائد، وهنا ديما إي جي ك. كنشوف إحداثيات المتجهة أ بي، ها هي أ بي، وكنحطها هنا بشكل عمودي اللي هي واحد واحد زيرو، واحد واحد زيرو. ونشوف المتجهة أ سي شنو عندها؟ جوج واحد واحد، كنكتبها جوج واحد واحد. كما قلت لكم مخصكمش تقلبوهم. إلا عطاكم أ بي متجهة أ سي خصك دير أ بي عاد أ سي، قلبتيهم كيكون عندك خطأ. الوغ اش كيساوي ليا هاد الجداء المتجهي؟ شنو قلت لكم ديما كندركو هادي، هاد الخط ديما كندرقوه، وهاد السطر هادي شنو بقات ليا؟ واحد زيرو واحد واحد. دونك واحد صفر واحد واحد مضروبة في إي ناقص، عاوتاني ندركو هذا وهذا. دونك هذا وهذا دابا خصكم ديروها بالزرب، هذا وهذا. دونك كتبقى ليا واحد صفر جوج واحد مضروبة في جي، زائد ندركو هذا وهذا تبقى ليا واحد واحد جوج واحد مضروبة في ك. نجيو نحسبو هاد المحددات. دونك وريتكم كيفاش كديروا هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك واحد في واحد ناقص واحد في صفر، إي ناقص واحد في واحد ناقص صفر في جوج، في جي زائد واحد في واحد ناقص جوج في واحد ك. دونك نحسبوه عادي، واحد في واحد واحد، واحد في زيرو زيرو. دونك تبقى ليا واحد، واحد في إي هي إي ناقص صفر في جوج صفر، وواحد في واحد واحد. دونك بقات ليا هنا واحد، واحد في الجي هي الجي مع الناقص تبقى ليا ناقص جي، زائد واحد في واحد واحد، وجوج في واحد جوج. دونك واحد ناقص جوج هي ناقص واحد ك. دونك هادشي شنو يعطيني هو إي ناقص جي ناقص واحد في ك هي ناقص ك. وهادشي اللي مطلوب مني. الا لاحظتوا قالك بين ان ا بي متجه ا سي كيساوي اي ناقص جي ناقص ك، خرجت ليا اي ناقص جي ناقص ك، اذا عندي صحيح. دونك الاغلبيه فين لاحظت كيخطئوا هما في هاد الحساب هادي. واش كتغلط استخدم كالكولاتريس، راه حشومه كنظن بلي عيب تغلط في هادشي. الدراري ابتدائي دونك حاولوا تركزوا مزيان. دونك واحد في واحد واحد، واحد في زيرو مشات، صفر في جوج مشات، كتبقى لك واحد في واحد، واحد في واحد واحد، واحد في جي جي مع الناقص كنديرو الناقص. الوغ حنا جبنا متجهة ا بي
متجه AC. شنو كيساوي؟ من بعد شنو قال لي؟ ثم استنتج ان اكس ناقص y ناقص زد زائد واحد هي معادله ديكارتيه المستوى ABC. شنو قلت لكم كديروا لدينا AB متجه AC منضميه على المستوى ABC. شنو قلت لكم؟ ديما هاد AB متجه AC كتكون منضميه على المستوى ABC. اذا شنو هما الاحداثيات ديال هاد المتجهه المنضميه؟ دونك باش نجبدوها من هنا شنو غتعطيني؟ نسميوها ان الا بغيتو كاع. يلا نجبدوها من هنا. هذه هي ا بي متجه اسي. نجبدو المتجهه المنضميه من هنا. هما الاعداد اللاصقين في اي و جي و ك. دونك شنو لاصق في اي واحد في جي ناقص واحد في ك ناقص واحد. الو دابا نديرو معادله المستوى. قلت لكم معادله المستوى باش ديرو خصكم جوج الحوايج: متجهه منضميه وشي نقطه تنتمي للمستوى. دونك ها حنا لقينا المتجهه المنضميه نديرو ا بي سي. الو كيفاش كنديرو باش نلقاو معادله المستوى؟ هذا نضربو في اكس، واحد في اكس اكس، وهذا في ايكغيك هو ناقص واحد في ايكغيك ناقص ايكغيك، زائد هذا في زد ناقص واحد في زد هي ناقص زد زائد دي تساوي صفر. كنشدو احداثيه المتجهه المنضميه وهذا نضربوه في اكس، هذا العدد في ايكغيك وهذا العدد في زد زائد دي. باش نجبدو دي اش قلت لكم في الفيديوهات السابقه كنشوفوا شي نقطه كتنتمي ل بي سي. دونك بي سي خذوا ا ولا بي ولا سي. باش جينا ساهله كناخذوا اللي فيها الاصفار بزاف باش تجي ساهله في التطبيق. دونك لدينا الا لاحظتوا خذوا اي نقطه بغيتو ا ولا بي ولا سي. انا ناخذ ا اللي عندها صفر صفر واحد تنتمي ل بي سي. اذا نمشي لمستوى ا بي سي. شنو عندي؟ اكس ناقص y ناقص زد زائد دي تساوي زيرو. ونعوض اكس و y وزد باحداثيه نقطه ا، حيت ا كتنتمي لهاد ا بي سي. الوغ اكس ا شحال؟ زيرو ناقص زيرو ناقص زد ا اللي هي واحد زائد دي تساوي صفر. شنو غتبقى ليا؟ ناقص واحد زائد دي تساوي صفر. يعني بان دي يساوي نديو ناقص واحد الجهه الاخرى تولي زائد واحد. دونك حنا لقينا دي. دونك وبالتالي نكتبو معادلة المستوى ا بي سي كتساوي لينا، نعاود نكتبوها اكس ناقص y ناقص زد زائد دي. دي هي شحال؟ زائد واحد. دونك راه عاطينها لنا في التمرين إلا لاحظتو قلنا واستنتج ان اكس ناقص y ناقص زد زائد واحد تساوي صفر هي معادلة ديكارتية للمستوى ا بي سي. وحنا لقيناها اكس ناقص y ناقص زد زائد واحد. دونك في السؤال الثاني قالوا لنا احسب مسافة النقطة ا عن ا بي سي. دونك باش نحسبوا مسافة النقطة ا عن مستوى ا بي سي كنطبقوا العلاقة ديالنا. دونك اول حاجة كنديروا لدينا وكنكتبوا معادلة ديال المستوى. شنو عندنا؟ ا بي سي اللي المعادلة ديالو اكس ناقص y ناقص زد زائد واحد تساوي صفر. وعندنا النقطة اوميغا اللي الاحداثية ديالها واحد ناقص واحد صفر. دونك شنو قالوا لنا؟ نحسبوا مسافة اوميغا، نحسبوا مسافة النقطة اوميغا على مستوى ا بي سي. قبل ما نحسبوها خصنا نجبدو بعدا المتجهة المنضمية على ا بي سي. دونك كنمشيو لمعادلة المستوى وكنجبدوها. دونك المنضمية على ا بي سي قلت لكم هما الاعداد اللاصقين في اكس و y و زد. اكس لاصق فيه واحد، y ناقص واحد وزد ناقص واحد. هذه هي متجهة منضمية. دونك كندير ديريكت تساوي باش مننساش. كندير الجذر وحداثية ديال المتجهة المنضمية كندير لهم أس اثنان. واحد أس اثنان زائد ناقص واحد أس اثنان زائد ناقص واحد أس اثنان. وهنا كندير قيمة مطلقة وكندير معادلة للمستوى إكس ناقص y ناقص زد زائد واحد. شنو قلت لكم؟ كنعوضو في إكس و y و زد إحداثية ديك النقطة اللي بغينا نحسبو المسافة ديالها على هاد المستوى اللي هي إكس أوميغا y أوميغا زد أوميغا. كنجيو كنديرو التطبيق تساوي القيمة المطلقة الجذر. دونك واحد أس اثنان هي واحد ناقص واحد أس اثنان هي واحد تا ناقص واحد أس اثنان هي واحد. واحد زائد واحد زائد واحد هي ثلاثة. دونك هي جذر ثلاثة. والفوق نعوضو إكس أوميغا اللي هي واحد ناقص y أوميغا شحال؟ ناقص واحد ناقص زد أوميغا شحال؟ صفر زائد واحد. دونك شحال تخرج ليا؟ واحد ناقص ناقص هي زائد. دونك واحد زائد واحد جوج زائد واحد ثلاثة.
على جذر 3. كما قلت لكم كنخليو الشفري ديال الجذر في المقام، ديما باش نحيدو الجذر من المقام كنضربو جذر 3 الفوق وفي التحت. شنو غتعطيني هادي؟ هي 3 جذر 3 السومة جذر 3 بجذر 3 هي جذر 3 أس 2، وجذر 3 أس 2 راه هي 3. نختزلو 3 مع 3 تبقى ليا جذر 3. إذا مسافة النقطة أوميغا على المستوى أ بي سي كتساوي جذر 3.